بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. لا إله إلا الله. سبحان الله سبحان الله. وله الحمد في السماوات والأرض. ما شاء الله ما شاء الله. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. سبحان الله. يخرج الحي من الميت ومخرج الحي من الميت ويحيي الأرض بعد موتها. الله. وكذلك تخرجون. ما شاء الله. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الحي من الميت يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي
وكذلك تخرجون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. الله. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. فسبحان الله فسبحان الله فسبحان الله صوت جميل. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض. سبحان الله. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. شكرا جزيلا. جزاكم الله. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا
الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاك الله تبارك الله.